مشاهدي قناة النهار، صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة ما تضحكش. إذا قانون اللعبة لنهار اليوم راح يكون مسات سيكونس تحكي لنا حكاية ما تضحكش، ما تضحكش. الاولى عندك 2000 دينار ما تضحكش، الثانية عندك 4000 دينار ما تضحكش، ثالث عندك 6000 دينار كون يضحك واحد برك تخسري كامل المبلغ. est-ce que راكي موافقة؟ oui، راني موافقة، بصح aucune idée باش على واش راني رايحة نحكي. mais خلاص، ما كاش مشكل. ما كاش مشكل، هذه بلاص. قال لك واحد السيد عنده واحد الراجل عنده مانو وعنده مانو، فاهم كيف؟ ما فهمناش. وعايش في فرنسا، عنده passeport احمر، ومانو عنده يماه. يا حبيبنا، هذه ماشي حكاية. راح جاب كلام وحبه بتيبا. كرام وحبه بتيبا. بتيبا، غير فتح بتيبا وش لقى؟ تشيكول. ما ضحكتكش؟ ضحكتني ما. يعطيك الصحة. bon، كنت نمشي من بعد حبسني بوليسي. هادي blague. ما عجبتكش؟ شكرا، راك ربحنا معنا 2000 دينار، مبروك عليك، راك ربحنا معنا 2000 دينار. هذه بلاص. قال لك واحد السيد قال لك هو يمشي. ال victime ديالنا مازالوا يحكي في هذيك الحكاية السامطه، حتى اللي راه يسمع فيها كره له حياته. دار معاه دار معاه دار معاه، قالت له لا. ضحكت. ما ضحكاتك؟ يعطيك الصحة اخو، شكرا. bon، كنت رايحة نمشي من بعد تحت. هذه حكاية يا اختي، هذه حكاية. يعطيك الصحة، دوكا راك ربحتي 4000 دينار، مبروك عليك، راك ربحت معنا 4000 دينار. هذه بلاص. الاخ، واش راك، لاباس؟ لاباس. الاخ راح يحكي لك حكاية، راح نشوف ردة الفعل ديالك. اه، موافق، مليحة. الاخت راح تحكي لك une blague، حكاية، نشوفوا برك ردة الفعل ديالك. oui. قال لك واحد السيد طلع لفرنسا. واه، ال victime ديالنا زاد حكى هذيك الحكاية الصامته واللي ما تخلصش. غير فتح البتيبا بقى تشيكول. وما عندي زهر معاك. كنت نمشي من بعد ما عجبنيش هذاك الطريق، عاود طريق واحد اخر. خسرت لي في l'affaire. هذه بلاص. واش نديرو؟ سوك نقلبوا les rôles، انت احكي له حكاية. اه. كل ما يضحكش هو راح تربح انت 6000 دينار. هذه اللي كنت نحوس عليها. خلاص، هكذا راني جاي برك نشوف la caméra ونجي. شت. دقيقة برك نشوف برك بيان. انا 11 عام باش. لا لا، راك تسخر بيا باش تخسرني هنا. اه والله والو، دوك نربح. كوم. معليش، شوفي، نربح. آه. اذا ربحت ما تضحكيش نعطي لك. أنا نضحك. 300 تاعي نتقاسموا، انا نربح ونتقاسموا. يا خلاص يا. صح، بطي وبطيوي تلاقاو في وطيه، جابوا بطيوي خمس كنس خم. هذه شوية. خمس كنس خم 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 هناك. ما فهمتهاش. ما فهمتش. ما ضحكتكش؟ مبروك عليك الاخ الكريم، راك ربحت معنا 6000 دينار، شكرا، يعطيك الصحة، merci beaucoup. هذه بلاص. استنى استنى استنى، انا حيدك كيف السينما زعما مع اصحابك تجري، لا راك تعيط لهم، ما نعيط لاصحابي، سيري ما تعيط لهم. لا لا، انت لا، معاهم. ما كيفاش نديروش. كي حكيت دوكا نجوز في النهار، انا jamais حكيت، قالوا لي 600000 تقول لي. بصح يا خو، دوك انا قوسطو نرمي عليك. نعطيك 100000، معليش، ما لعبنا نتقاسموا. حبينا باش نكسروا. ماشي نتقاسموا، تقرقيبه خلاص، 20000 20000 20000 ناكل في ثلاثة وشنو؟ فهمني، قالوا. ها؟ إيه، هو اللي يربح، انت خاطيك déjà، normalement ما تجيش كاع، وقفتو في garde corps تاعو. صافي يا. معليش، والله لعبنا نتقاسموا، ديري النية ودي 3000 دينار تاعك، انا ما نشوفش روح خاطر ما نحملش واحد ما عطيت له تي لا سيل، حنا نعطيها 300000. ماشي هو تاعك. هيا هيا في ثلاثة، sérieux sérieux، ندير كاراتي وشنو زعما؟ اصبر، شوف ما ديش بزاف، ها حلي. نبدا نطبع direct بالربع وشنو؟ نبدا direct، زعما تعيط لصحابك، نحي شوية يدك. هاي لك la cam، واش تقولي لهم؟ واش تقولي لهم؟ قول لهم صحة فطوركم، صحة من بالكم. ورا جواتك يا راه، ورا جواتك، ورا شعرك. الله يسلمك. كل عام وانتم بخير. ورا 600000 راحوا. يا ودي، طيحوني في فخا، داروا لي caméra cachée، وصحة فطوركم، صحة رمضانكم، وتشاو.